مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ إن شاء الله بخير تكونون يا رب. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد حسب مراسلات الشباب. بدهم يتعلمون كيف يحطون الأصوات مع الإيقاع. يعني مجرد ما تقلب الإيقاع يقلب معاك الصوت. أول شيء يا جماعة تكون هذه مفعلة. لما تقلب، كل ما تقلب إيقاع، يقلب الصوت فينك الجهاز كله. اليوم بدنا نتعلم كيف نحط الأصوات اللي بدنا إياها الموجودة بكل إيقاع، أو نفصل هاي الميزة من هون، نرتب هون كل إيقاع يشيل معه 4 أصوات. كيف نخزن ال4 أصوات هون؟ كيف؟ إخواني الطريقة سهلة جدا، بس في كثير شباب ما يعرفوها، ولا في الشباب الانترنت الصاحبين المواقع المهتمين بالياما ما حد منزل الفكرة هاي. اخواني الطريقة سهلة جدا. نختار الصوت، حي الله صوت مثلا يكون عندنا، نفترض الصوت هذا، الصوت هذا بدنا نحطه بأول خانة. يا جماعة تضغطون هون بس يكون فعال على الأصوات. نضغط الميموري يا إخواني، ضغطنا الميموري ونيجي نضغط على اللي بدنا إياه. شوف صارت حمراء هون. إيش عم يقول؟ بدك تثبت على الإيقاع. نقول لنا يس، يقول لك مرة ثانية بدك تثبته مع الإيقاع. نقول تمام، تثبيت. نعم، صار معنا هلا أول صوت صار معنا بالإيقاع. بدنا نروح على ثاني صوت، نفترض نحط حي الله شي، نفترض هيك. تمام إخواني، نروح نضغط ميموري، نضغط 2 هون، صار ضوء أحمر هون. مرة ثانية أعطانا علامة إنه بده يخزن بالإيقاع، تعطيه هيك يس. صار معنا هلا مجرد ما فتت على الإيقاع هذا تعبوا معك الخانات هذول. مثلا صار، شايفين شلون إخواني؟ وإن شاء الله تستفيدون من الفيديو هذا، وبدنا دعمكم مشان نسوي فيديوهات أكثر، ولسه في شغلات مهمة كثير. تحياتي إخواني.